دقيقة قبل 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 ما نبلش. طبعا انتوا اول مرة رح تشوفونا لابسين غير بعض، يعني رح تستغربوا. انا مؤمن اني بطيء. اليوم الفيديو رح يكون عن لون كامل باللون الاخضر. ازرق، اخضر، ازرق، اخضر، ازرق. انا باللون الاخضر، انا لون ازرق. okay، مثل مش اول شيء اطلع شوي برا. مثل ما شايفين انا مطقمه مع ال cover اخضر. فرح راح اورجيكم شو عملت انا مشان هيك. اول شيء لا تستغربوا اني لابسه بنطلون ابيض لانه ما عندي بنطلون اخضر، انا لابسه ازرق. وانا طبعا حاطه عيوني، قصدي انه عندي عيوني اخضر على لون اللبس. بدي اكل شو بنطلون اكلين ازرق، اكلين كله ازرق. okay، اول شيء بدي اقول لكم انه الاكسسوارز والاشياء. اول شيء عندنا sanitizer، انتوا رح تستغربوا شو رح تسوي فيه. علقه هون، طبعا هالايام بنحتاجه كثير فرح اعلقه هون مثل ما شايفين. هلا طبعا هذا style جديد. okay، وعندي كمان الحلق. هي عندك شيء، ما عندي شيء ازرق ما عندي شيء. مثل ما شايفين لبست الحلق. وهلا عندي هون ايلاينر اخضر، هو قلم اخضر بس انه ححطه كايلاينر من NYX. وعندي مشان ارفع هاي، مشان ارفع شعري، طبعا لونه اخضر. اذا شوبت فرح افلت وانا برا البيت، بس مشان اذا شوبت. okay، عندي هاي العلبة، wait، عندنا هاي العلبة انا ححط وين العلبة؟ ما في اخضر. okay، في يعني ححط glitter اخضر على عيني من فوق، انا ازرق وهي ازرق وبس. طبعا انا ما عندي شيء غير حلق اوه دقيقة، انا ما لقيت شيء، انا عندي ازرق. طبعا رح اتفشل جدا لانه انا عندي شنطة خضراء، بس شنطة مدرسة، هي مو شنطة مدرسة بس شنطة كتير كبيرة، وفيها طبعا لازم كل شيء يكون اخضر، فجبت مطرة مي خضراء مشان اذا بدي اشرب مي. هاي شنطايتي كمان اكيد فيها طبعا شكلي حلو، ما بصير شيليها، لونه مو ازرق. okay، شلت لها اياها. okay، شنطاي هون عباي بس رح افضيها بعد شوي، كانت كنت حاطه فيها كم شغله. هاي قنينة المي رح اعبيها كمان. هلا رح ابلش احط ايلاينر اخضر. ايلاينر اخضر حجرب انا. اوه wow، كل عين شكل. شعري موديل مشان ارفعه لانه انا من هلا مشوبه. okay guys، هلا رح ادور على خلفية خضراء. okay guys، هاي هي الخلفية اللي حطيتها، هاي الخلفية اللي نقيتها. هلا طالعين. bye مصطفى، bye. okay okay guys، هلا وصلنا على المول ورايحين نجيب كم غرض باللون الاخضر، طبعا انا وهي باللون الازرق، فيلا نمشي. okay guys، هلا جبنا عربايه ورح وفتنا على القسم، رح نبلش نجيب الاغراض. فيلا اول شيء لفت انتباهي المنتص. okay، هي رح تجيب هاي. okay guys، هلا في كثير اشياء مثل ما شايفين، بس انا ما بحب هالاشياء فرح ادور هون. هاي ممكن اجيب هاي. okay، وشفت هاي كمان رح اجيبها. هاي صاروا شغلتين هون، لين واحد. okay، شو شفتي؟ لقيتي شيء؟ شيء ازرق ما بلاقي. okay، شو كولا طبعا اطيب شيء. لا انا بدي هاي، شو بدي؟ كولا. بعدي من قدامي. okay، انا بدي اشوف شيء اخضر. ما بحب هالاشياء يا الله، ليش هيك حظي انا؟ يعني ليش ما اخترت اللون الاصفر مثلا؟ يعني كل شيء كل شيء عم يطلع ازرق. شوف ازرق، بنفسجي، ازرق، كل شيء كل شيء كل شيء. شوفوا عاد عم تختار. شو لقيت شيء؟ لا. okay، ازرق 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 ازرق. تعي هاي شو؟ لا ما كان بدك تجيبيها، كنت شايفتها. okay wait اشوف انا اخضر شو في. عن جد عم تحكوا انتو يعني؟ ما بحب هيك اشياء. لا ما بدي هذا. لا okay هاي شو؟ طب كريمة ما... شو هذا؟ بالبصل. okay رح اجيب هذا. شو رايك؟ لا ما بحبه. بدي ملح وخل. ما عندي غيرك. okay جبت هذا اخضر، مع انه مو طيب يعني مبين عليه. ولين جاب؟ خلاص cancel. يا الله لين ايش هيك؟ يا الله شوف قد إيه فيه، يعني في نفسه بس اخضر، بس هذا حار وانا ما بحب الحار كثير. ما إلي غيرك. نعم ما بدي، ما بحبه. okay رح اجيب هذا، ما إلي غيره. هذا لا يا الله. طب ما فينا نبدل؟ بدي هذا بدل هذا. بدل؟ لا هذا كثير طيب. لين بدي اياه. بدنا نشوف شيء نشربه. okay هذا المكان غلط بس رح نكمل. هاي البنت مريضة، تعي شوفوا حبيبي، تعي خذي لبن اب انت ازرق. لا ما بدي. شوفي كله اخضر، الله كله اخضر. لبن اب ما حبيته انا. ما بتحبي شيء، ما بتحبي شيء انت حطي. طب okay رح اخذ هذا غصب عني. اخضر اخضر اخضر، انا شايفه هون اخضر، مع انه ما بحب كثير عصير الكيوي. لا بصراحة ما مثل ما شايفين اخضر ازرق. okay هون مستعجلة رايحة تجيب مي. تعي خذي مي. خذي راني فيمتو. okay شو اخذ، 7 Up ولا Mountain Dew؟ Dew. ما بحبه. ايه القرف ده يا جدعان، في ايه؟ انت يا الله انت حظك. okay انا اخذت Mountain Dew وهي اخذت بيبسي. برجع الفيمتو انا ما بحبه. ترجع الفيمتو لانه ما بتحبه. Run. لا يا الله. okay ما في شيء اخضر، امشي، ما بدي امشي من هون، ما بدي ابكي. وين؟ عن جد عن جد عم تحكي لين؟ بدي ناخذ هاي. oh my God بحبها. انا بدي. لا ما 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 بصير. okay رح اجيب هاي انا. okay وين انا؟ عرفتي يمكن انا النوع الاصلي. لا واثقة من نفسيها، مش واخد بالك. thank you Skittles، يا بحبها على فكرة كثير انا. امشوا تعي لين، افتحي ايدك. اهم شيء النظافة. okay لين خدي لك ملح. بدك؟ لا. لا ما بصير، عم تغشي. كله ازرق هون. رح تشتري ازرق طبعا، ما بتحبه طلع. هات افضل، ما في غيره، بس عن جد الحمد لله اني بحبه يعني. هذا اطيب شيء بالعالم عن جد. okay هلا نان رح تجيب تفاح اخضر. ايه اهم شيء. لقيت شيء لانه بدك؟ يا okay بدي. okay هاي لين هلا بتعمل حركتها الخطيرة. خلصنا جبنا هاي الاغراض مثل ما شايفين، بس نرجع حنصور لكم اياهم. هاي ولا رح تاخذ هاي، ما في غير. okay guys جبنا دونات، وحده زرقاء وحده خضراء، والخضراء مو طيبة ابدا، بس شو بدنا نسوي؟ هلا طالعين من المول عشان تسمعوني. okay طلعنا هلا رايحين على البيت، جبنا دونات، كل شيء اخضر عندي، كل شيء اخضر ازرق عندها، هي لابسه وانا شعري طالع على وجهي. ويلا نرجع. guys هلا رجعنا نحن بالمصعد وتعبانة كثير، هاي كيسي تعبانة. وهاي لين مع الكيس الدونات والكيس الازرق. هنا اغراض كثير كثير. okay وصلنا. okay guys هلا رجعنا على البيت، صارت الساعة 6:30. مثل ما شايفين الخلفية خضراء لازم. وبعد ما جهزنا كل شيء ولبسنا، انا لبست بيجامة خضراء وهي ازرق. هلا رح نورجيكم الاغراض اللي جبناها. اول شيء جبناه، انا جبت لبن اب اخضر وهي ازرق. okay ال chips، انا جبت chips Lay's، هي هان. شوفي عندك شوكولاته كمان، هي جابت كمان. جبت Doritos، جبت هذا بس. okay في هذا. okay هذا انا كمان جبته. okay هذا نفس الشيء. هي جابت Pringles، انا جبت هذا، هذا بحبه اكثر. تمام. okay هلا هاي جبت هاي، ما في، ما عندي شيء. كولا بس مو بلون ازرق من برا. كان بدي كولا انا بس ما في. okay جبت هاي. okay انا حتى جبت هاي بس ما عندي، جبت هاي Mentos. okay انا جبت تفاح اخضر. انا جبت توت ازرق. okay جبت عصير كيوي مع اني ما بحبه. okay انا جبت بيبسي. انا جبت Mountain Dew بس حاعطيها لمصطفى هدية. okay جبت هاي، هاي بتكون حامضة. انا جبت شوكولاتة. جبت Skittles. اهم شيء هاي. okay انا جبت هاي. انا جبت مارشميلو و ما بعرف. بس هون ملون الطعام الاخضر، رح الون الاندومي هلا. وهي عندها الازرق، عندي الازرق، عبى الدنيا الازرق. ايه تعبوا ايدينا. okay يلا رح ابدا. wow خايفة. okay هلا رح اضيف. wow okay ما اوه كترت. اوه بس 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 انت غامق. ايه okay بس بس ما تلون كله، بس هيك شكله الصراحة استغفر الله، يعني ما بعرف. انا الوان mix، شايفين يعني. نتفه بس. اكل منيح منيح. تمام. طبعا انا ما عندي عصير، ما لقيت شيء ازرق، بس شو رح ناكل هلا؟ انا باكل Mentos. شو هذا، شو هالطعم؟ بدي ادوق، تعبانة ما تخلص يا أمور. okay ناكل. دوقي دوقي شو هاي؟ فيني؟ ايه ايه فيكي دوقي، طعمة دواء. عارف ايه اللي درتاني صاحب وطلع واطي وخايف. نفتح Doritos. okay okay. نهاية هذا الفيديو، لا تنسوا تعطونا like، تشتركوا بالقناة. شو خلصتوا؟ ايه. مين فاز؟ ايه. مين فاز التحدي؟ انت. والله ما بعرف مين فاز، انا ولا هي ولا انت. لا خذ. انا ما اكلت غير ثلاث شيبسات بس و Pringles وشوية عصير مني وشوية ولقمة. ما دخلني صح صح انه خلصين يعني ما لسه حتى خلي الخاتم الي. وبنهاية هذا المقطع لا تنسوا تشتركوا بقناتي وتعملوا subscribe like ومتابعة. شكرا لكم. شكرا. طب نحن بنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. أول مرة بحكيها صح. تضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام وتيك توك، الروابط بال description box. وبس، bye.